السلام عليكم الدراري. ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله بحول الله غادي نلقيو هاد الكيار هذا. الفرامليه عندي عامرين اخوتي. المرة الجاية غنلقيو هاد الكيار هذا وغنلقيو هاد النتيوه هادي ان شاء الله تبارك الرحمن. غادي نلقيوهم المرة الجاية، غنلقيو هاد النتيوه هادي وغنلقيو هاد الكيار تبارك الله. شوف التنيسه خويا، شوف خويا المبتدئ كلشي على التنيسه، الخينيسي التنيسه هي اللي كتلعب دور اخويا. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن، التنيسه كتلعب دور اخويا، التنيسه هي كلشي. التنيسه يا خويا، التنيسه خويا المولوع، الا بغيت تولى خص الخينيسي يكون عنده التنيسه، ضروري يكون عنده التنيسه، يكون عنده التنيسه وما يكونش كيطيحها. عندك تشري شي حاجة كطيحها. هو البوتشي صحة سلامه الحمد لله. البوتشي اللي كيكون كيطيح، الحمام اللي كيكون كيطيح، البوتشي من تحت كيكون عريان مع الارض مع الضفران كيكون عريان. ها هو خويا البوتشي، شتي ديما قبل ما تشري قلب الحميمات ديالك اخويا غتشري. هذه نصيحة من عند خوكم المولوح تبارك الله عليكم. بخصوص الدراري اللي ما عارفينش المبتدئين كيبغيو يديروا الخينيسي اول مرة وكيطيحوا مساكن في شي فخ، هذا هو اللي كاين. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي يوجدوا لي الفرامليه ان شاء الله. غادي نضرب هاد الكافينه مع هاد الكافينه هادي ان شاء الله الرحمن الرحيم، ناخذ منهم شي وليدات. الله يسخر الجميع خوتي. السلام عليكم ورحمة الله، تحية لكم عند خوكم المولوع. السلام عليكم.